علي منصور ممثل وكاتب ومخرج مسرحي. كنت صاحب أفلام، يعني فيك تقول من أول ما بلشت هيك وعى الدنيا. أكتر شي كان ياكلها مني خيي طلال. كبرت شوي وقتها فت على الكشافة، وهونيك تقريبا فيك تقول بلشت ألمع. فكان أي سهرة نار أو أي سكتش بدهم يعملوه بالكشافة فكانوا يعيطوا لعلي منصور، لحد ما التقيت بشاب صديقي اسمه محمد نجمي. هذه الخبرية سنة 2010. كان عم يدرس بالمسرح بالكلية الفنون يعني، ويجيب معه الكاميرا كل يوم. صرت كل يوم أنا بس يجي من الجامعة نركب هالكاميرا، نعمل سكتش نصوره. والله هذا كان حلم عندي، إنه أنا يكون عندي بيت كبير وأعمل بقلبه خشبة، كل يوم لو ساعة بس هيك أقعد على الخشبة، لأنه هي لحالها الخشبة بتطلع كل شي جواتك. فبعده حلمي إنه يكون عندي يا بيتي في خشبة يا بيتي على الخشبة، واحدة من الاثنين. أنا كنت حدا كتير بيحضر وبيسمع، يعني أنا مسرح زياد الرحباني كله كنت أسمعه وأرسم له إخراج براس، ودراد لحام وسمير غانم، العلام والأسماء الكبيرة بعالم مسرح. أنا مشاهد نهم يعني. هيدا الشيء أكيد يعني خلاني أتثقف مسرحيا كتير، وخاصة يعني ركز على مسرحيا لأنه أنا بعتبر حالي مختص بهذا المجال. المسرح أو بالأحرى الكاتب المسرحي ما في يكون كاتب مسرح إلا ما يكون هو عنده مجموعة تجارب مارق فيها، وإلا بيطلع الشيء اللي عم يكتبه سطحي إذا بدك. كل ما أنت كانت تجربتك عميقة كل ما أنت بتقدر تبدع بالكتابة وبتحط إيدك على الجرح. يعني خبرتك بالحياة وتجاربك بالحياة كل ما كانت أكبر كل ما بيطلع معك نص أعمق، وبيدقر شريحة كبيرة من المجتمع، إذا مش كل المجتمع. يعني حتى لو كان كوميدي، الكوميدي هو من صميم التجربة أصلا، يمكن بعد بيحتاج تجربة أعمق من الدراما. حتى قد ما في يمكن مصايب أوجاع مشاكل بالمجتمع بتقدر تنقي موضوع وتبكي عليه وتبكي العالم عليه، سهل كتير. بس إنك تخلق أنت شيء يضحك العالم، هيدي مهمة منا هينة. هلا كنا نعمل كمان بلاك كوميدي، هو يعني فيك انت تقول اذا بدك تشبه بنص درامي، بس انت بتقولبه بالكوميدي ليضحك الناس. الضحك من المهمات الكتير صعبة انك تكتبها، ولكن انا شخصيتي بتميل للمرح. هذا كان كتير يساعدني انه انا اخلق النكتة، اخلق الموقف اللي بضحك، او حول موقف معين حتى لو ما كان بضحك، يعني اعمله بارودي اذا بدك، خليه يصير بضحك. عرفت كيف؟ اقلبه من وجع مثلا نضحك على هذا الوجع نشوفه من برا. يعني الكوميدي خاصة عنا بلبنان مطبوعة بذهن الناس انه والله فيها إباحية، فيها قلة أخلاق، فيها هيدا. مش لأنه الجمهور ذوقه منحاط، لا، لأنه في ناس عم يشتغلوا مسرح خلوا الناس يضحكوا بس بهذه الطريقة، ما قدموا لهم الشيء التاني للناس تشوف انه لا، في بديل مرتب نقدر نفوته على البيت، نقدر اخذ بنتي مرتي ابني يروحوا يحضروا يضحكوا بكل اخلاق وبكل ذوق وادب. اول شيء بالستاند اب كوميدي انت لوحدك على المسرح، هاي بالدرجة الاولى. حتى لو كان في مونودراما على المسرح وانت لوحدك عم تلعب مونولوج، في كاركتير انت عم تلعبه. هون لا، ما في كاركتير، في انت، في تجربتك الشخصية بدك تحطها على المسرح قدام الناس. هونيك في نص انت ملتزم فيه، هون فيك تستطرد تحكي مع الجمهور، الجمهور يتفاعل معك. بالمسرح في عقد، في بداية وفي عقدة وفي حل. هونيك لا، فيك تبلش من مشكلة معينة، من نقد اللي بدك اياه، فيك تحكي اللي بدك اياه. تجربتك انت بدك تكون هون على المسرح. صار في ألفة بين الاثنين، هيدا بكب لهيدا شو بده، وهيدا بيقوم بيرد عليه وبنفذ له اللي بده اياه، بيرجع هيدا بيطلب منه شيء بيرجع بيعطيه، والعكس. بيطلب اوقات الكاتب شيء صعب اخراجيا تنفيذه، ولكن لما يكتب ويتوسع بالكتابة بيصير عم بيسهل للمخرج الرؤية الإخراجية أكتر، عم ببين له إياها أكتر، بيصير أسهل. أكتر شيء بيستلذ فيه إنه أنا عفوا، يعني كلمة أنا طلعت هيك شوي فيها فيها غرور يمكن فيها أنا. هو لما أنا بعمل نص جديد إخراجيا نصيا إذا بدك على المسرح خلال التدريبات، هيدا أجمل شيء بحسه وبعيشه. لما يطلع معي مثلا جملة جديدة أو حركة إخراجية جديدة نحن عم نتمرن، هيدا أجمل شعور. أكتر شيء بيصيره لما يكون في فريق حلو معك.
أكيد. إذا ما معك ناس أنت مثل فريق الفوتبول، كل ما كانوا متجانسين أكتر كل ما بيعطوك نتيجة أحلى. مزبوط ولا لا؟ حتى لو ما ربحت تستمتع بالعرض. مزبوط ولا لا؟ نفس الشيء المسرح، كل ما كان الفريق منسجم وقريب بأفكاره بعقليته بروحيته لبعضه كل ما بتطلع معك نتيجة أحلى على مستوى النص والإخراج واللعب. أول شيء خلينا نحكي كيف بلشت بالصدفة. نحن قرينا إعلان إنه في حدا بده يعمل بروجرام لإنتاج برنامج بعد نهاية هذا البرنامج بمصر. فكنت اشتغل أنا ومحمد فوعاني، صار في بينه وبينه إذا بدك كيمستري قوية. عملت نص 14 شخصية، إله 7 وإلي 7، مدته 5 دقايق. فدغري إيش الموافقة، مجرد ما خلصنا السكتش تلفنوا لنا قالوا لنا أنتم قبلتوا. شاركنا بالبرنامج والحمد لله وصلنا للفينال. لحد الفينال نحن راضيين بنسبة تقريبا إذا بدك 90% من النتائج. بالحلقة الفينال قبل تسجيل الحلقة الأخيرة طلعوا 3 شباب اللي هن عملوا مركز أول وثاني وثالث ليمضوا كونترايات لهذا البرنامج المصري. فهون أنا عرفت وعرف محمد وهن عادي إجوا يعني جاهروا بالموضوع إنه نحن طلعنا مضينا كونترايات نحن الثلاثة لهذا البرنامج. وهو كل البرنامج قائم على فكرة إنه بس يخلص نروح نعمل هذا البرنامج. طب مجموع العلامات نحن بكل الحلقات نحن أول وأقرب منافس لنا بعيد عنا 7 نقط. يعني حتى لو بالحلقة الفينال جاب زيادة عننا 3 أو 4 علامات، هو صعب كتير كان يعمل هيك، كان ما حيوصل للعلامة اللي نحن أصلا محققينها قبل الحلقة الأخيرة. وبالفعل سجلت آخر حلقة وجبنا علامة جيدة جدا، مش ممتازة. كنا نجيب 9 و10، يمكن جبنا 3 8. وإذا نتفاجأ آخر شيء إنه نحن الحلقة الأخيرة هي اللي رح تكون الحلقة المعتمدة لإعلان النتائج. يعني لو كان طش بالحلقة اللي قبل وعمل أول بهاي الحلقة فهو رح يكون الممثل اللي رح ياخدوه لهذا البرنامج. بس كانت تجربة ممتازة مش منيحة. أول شيء أنت عم بتأدي قدام اثنين من أهم نجوم الكوميدي بالعالم العربي، من أهم نجوم الكوميديا بالعالم العربي، اللي هن الأستاذ حسن حسني والأستاذ محمد هنادي. فهيدي التجربة وقوفك قدامهم وحده بكفي إنك أنت تكسب قوة بعد، تكسب تجربة بعد.